كم مرة هو متريق خارج البيت؟ هو ما يطلع. اطلاقا اطلاقا. راحت ال20,000 دينار والله. ما ادري. طيب، قل لي متريق مرة واحدة، ذكرها، يجوز هي ناسية. شوف. وين؟ وين؟ شلون تطلع تتريق وما تقول لها؟ بس اريد أفهم. وهي نايمة كانت. كل شخص متزوج تدعمه ب5 ملايين بالاضافة الى راتب تقاعدي للزوجه. هذا الموضوع شو ضجت بعد ما كملت. يعني شنو، يتزوج وحده ثانية؟ اي، 5 ملايين ياخذ مع راتب. شنو هو بيع لا، انا ما دا اسوي شيء فرض او شيء، عفوا. شيء خير. ابو نجمه، بس مرخصتك، اسمحي لي ام نجمه. اي، خيركم مرة اذا ذا هيك صار. على العموم ابو نجمه، هذا الشيء يخصها، انت توقع لي اذا امكن. يعني شلون؟ بس خاطر؟ الكاميرا، اسمح لي بس ابو نجمه، انا بس ام نجمه، بس اذا تسمحي لي، انا قلت له اول شيء هو للاجر، بعدين هو ما طالع عن الشرع. احنا من دور اجر. وافقت انا بعد هاي خلاص. وامام الكاميرات ابو نجمه؟ اي نعم. وامام الناس وامام جمهور قناة ديوان وافقت؟ نعم، وافقت. ها ام نجمه. باع بالتبيده، شنو يعني؟ يعني شو شنو تريد؟ يعني؟ شنو خيري؟ هو هيك خيري؟ شنو؟ يعني انتوا تجيبون وحده تخلون وحده تروح لها الثانية وهذا خير؟ يعني اذا تزوجت الحين ليش؟ طبعا.